تعالوا خلينا نشوف شنو ردود خطارنا اللي جاي من قطر والسويد على الريوق العراقي. اول شيء سوى جاب الكاهية حطها هنا بلا ما ينقعها. صارت تنقعت. يابا. يا قلب سنة. اسوي؟ شو القمر؟ شو القمر احط على الخبز بس تعتبرك شوي. حطها على وحده. عندكم معلومة، اي شيء شكر وحلو يرفع هرمون السعادة؟ تعال شوي. صدق لازم واحد يحضنه، يعني ما يعرف يعني شنو السعادة. قال لك هو هرمون. يعني انت ما تشوف الشباب يوم يشوفوني ينبسطون وهذا اني لاني كاكاو. ينبسطون بالعراقي يعني ينكتل يعني ينبسط. Okay، مش درى. عامر، بس ذوق الكبة. علامة عامر. عامر استسلم بعد ما شو يقدر. رايك بالكاهي؟ لا قربت عليه يعني تجرأت. واقف. اقسم بالله هذه من كثر ما اكلت اريد اخذ هاي الكبه معي لانه راح اندم عليها بالليل، راح اجوع بالليل ما اكلتها.